السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاية لكم اليوم بنهار جديد وفيديو جديد مع أم زهرة في الغربة، كتجيب لكم الجديد وكتجيب لكم كتداوي بالشفاء، والشفاء من عند الله. كتداوي بالأعشاب طبيعية للشفاء والعلاج والتجميل، وكل ما هو مدروس وكل ما هو موثق منه. يعني جايكم اليوم بواحد الوصفة اللي هي ديال هاد البرد، ديال الرواح، ديال السهال، ديال الصدر، ديال فيتامين دي، ديال المفاصل، ديال يعني ديال فيتامين دي، وديال المناعة تكون طالعة عندك، وديال البرودة، ويعني كتداوي جميع اي مشاكل في الصحه. المهم اللي فيها زوين هي المناعه تطلع عليك، وهي فيتامين دي يكون عندك مزيان. راه الا كان عندك فيتامين دي مزيان راه مزيان، والكحبه والسهال يعني والمفاصل، يعني كلشي. يعني اللي بغيت نقول لكم، غتجيبوا رابعه ديال الشريحه اليابسه وغتقصوها وغتحطوها، وغتجيبوا رابعه ديال الزبيب، ورابعه ديال المشماش حتى هي تقطعوها. الا الزبيب ما غاديش تقطعوه، غديروه فواحد القنينه تكون نقيه، اللي هي قرعه ديال الدجاج تكون نقيه تكون منظفه. ديروا فيها هاد الرابعه ديال الزبيب، الرابعه ديال الشريحه مقرضه، تقرديها شويه قد المرسولات ديال الزبيب. يعني المشماش حتى هو يكون مقطع بحالها، وغيدار فواحد القنينه اللي هي قرعه ديال الدجاج، وغدير فيها معلقه ديال فليو، معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوه، معلقه ديال الزعتر، 5 د المعالق ديال الجنجلان، وغتخووا عليها الزيت العود، وغتخلوها تقفلوا عليها ديك الاناء. الزيت الحر تيكون لاعب فوق منها. بغيتو تزيدوا الثومه اللي ما عنده الطونسيو يزيدوا، اللي عنده الطونسيو والثومه ما كيبغيش ريحتها بلا ما يديرها. غادي تسدوا على ديك القرعه، ديروها فواحد القشره اللي هي كحله، دوروا عليها واحد الزيف كحل، وغتحطوها فواحد البلاصه مده 10 ايام ترقد، وكل نهار غتحركيها مده 10 ايام. غتجبدوها، غتبداي تاكلوا فيها معلقه في الصباح على الريق، ومعلقه في العشاء على الريق، والحاجه البروده تبعدي منها. والله البنات تيلا هاد الوصفه مجربه صحيحه، كتداوي شحال من حاجه في الجسم. والله البنات افيكاس، الى وصفه مجربه صحيحه، كتداوي السؤال، كتداوي فيتامين دي، كتطلع لك المناعه، يعني كاع الحاجه اللي كتجي على بالك، كتقوي المخ في العظام، يعني كتحافظ على الذاكره للدراري الصغار وليكم. الدراري الصغار ياكلوها والكبار ياكلوها. والله البنات الا مجربه صحيحه، ديروها بعينيكم مغمضين، وملي تكمل لكم عاودوها. واحد الوصفه البنات اللي هي زوينه، واخا نعيا نهضر لكم عليها ونقول لكم المراحل ديالها والنتيجه اللي كتعطي، ما غاديش نعطي التقدير ديالها في الهضره. وصفه اللي هي زوينه، وصفه اللي هي تستحق نشكروها وتستحق نهضروا عليها. وصفه اللي هي مجربه صحيحه وكتعالج، اللي هو السهال، اللي هو فيتامين دي، اللي هو المخ ديال داك الركابي اللي ما كيكونش فيهم المخ، اللي هو المفاصل، يعني النظر ديال العينين. يعني واحد الوصفه خنعيه نهضر عليها، ما غاديش نقول لكم نوفي ليها التقدير ديالها. وكتعاونكم فقر الدم،
فقر الدم كتعاونكم. شوفي شحال من حاجه كدير هاد الوصفه، يعني وصفه مجربه صحيحه، وصفه اللي عطيتكم اليوم اللي هي زوينه، وديروها بعينكم مغمضين وديروها وانتم مرتاحين، وحاجه طبيعيه وتحيدكم من دوك الفيتامينات عفوا اللي داروا عليهم خبره وتلاقاوهم خايبين، تحيدكم من داكشي من الفن ديال الفرماسيان، وتحيدكم من شي حاجه اللي هي يعني نهضروا كلشي على هادشي، نقولوا شي حاجه طبيعيه وشي حاجه اللي غتعطي لكم واحد. ونقول لكم البنات واخا نعيا نهضر عليها ما غاديش نعطيها التقدير ديالها، وديروها بعينكم مغمضين افيكاس البنات. ونقول لكم امي زهره كتجيب لكم وصفات حقيقيه اللي مدروس عليهم، وصفات اللي كيداووا بوصفات طبيعيه اللي كتعالجي بهم جميع الحاجه اللي في الذات ديالك. ويعني المناعه كتطلع، ملي كتطلع المناعه راه حتى شي مرض ما كيقيس الجسم. ونتمنىكم كلشي تشافوا وتعافوا، وديروها بعينكم مغمضين افيكاس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مع وصفه جديده عفوا ونهار جديد مع ام زهره في الغربه.